الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، متابعي قناة عبق التاريخ التعليمية، السادة أولياء الأمور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع هذا الفيديو الجديد، ووزير التربية والتعليم الدكتور طارق شوقي يكشف عن طبيعة امتحانات الترم الأول للعام الدراسي الحالي 2021-2022، وذلك للمرحلتين الابتدائية والإعدادية. ولكن قبل معرفة التفاصيل، لا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد. فإليكم التفاصيل، حيث كتب الدكتور طارق شوقي وزير التربية والتعليم على صفحته الرسمية فيسبوك توضيح هام: امتحانات الصفوف من الخامس الابتدائي وحتى الثالث الإعدادي تتم بالنظام المعتاد قبل جائحة كورونا، وليست اختبارات مجمعة، وبذلك سيكون هناك امتحان لكل مادة دراسية على حدة. وأخيرا أتمنى التوفيق لجميع الطلبة والطالبات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.